انا مفكر بمشهد، لا كذب، مشهد موري مو ذبانه. شبيك صافن؟ على علاوي على. عاز مكاني على. شبيك صافن؟ على ما اصفن. شنو القصة؟ شكو شيء الكبل هاي؟ لا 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 ماكو شيء. اعرف اذن السوالف اذنك. لا لا ماكو شيء. لك داج شنو؟ ماكو شيء ماكو شيء. ليش تخليني هنا؟ احكي. علاوي خبرتني ادخل لها اقول لها احبك، تقول لي دمشي شرشف. انا اسفر صديق ما غلط علي هيك. هاي تشرشف عيب. ما ادري بس انا من اشوفها اعرف شلون احاكيها بسيطة. ما انت طلعونا عود سالف وياها. انت ايش تحكي؟ اقول لها خلينا نطلع باكر، تقول لي لازم تقول لي قبل اسبوع. حقها البنية تريد تستعد هذه. علاوي شنو حقها؟ مأجر قاعة مال اعراس اني حقها؟ شوف هي واحدة من الاثنين، لو هي قاعة لو انت تشرشف. علاوي تدري بي انا ايش قد حساس مو؟ لا انا اعرفك غبي. فدوى لقلبك علاوي، انا اشتاق لها فاحب ادخل لها على صورها القديمة. الله بالفيسبوك. الله منورة فديتي على الصور القديمة. اي تقول لي امير صعدك للبيتونه. امير هاي نايب عريف، هاي مو حاته ترى يعني، وبيها حل واحد. شنو؟ بس انا اخاف تتاذى ما اقوله. وليش تغلط؟ لا يعني مو تتاذى اضربك، خاف تتاذى عاطفيا فما اقوله. اها لازم تعوفها. ايه يعني كمل شنو وراها؟ لا هو تعوفها تتفاجئ انت، تنقهر، ترجع للبيت تسمع اغاني، هو يعني هذا الموضوع. لا ولا عفتها، دزيت لها رسالة قلت لها دا تبقين هيك انا ما مستعد ابقى وياك. عافية. ايش قالت لك؟ الله وياك. هنا انا فرت، انا ما تحملت. دزيت لها رسالة منها ساعة الوثبه. عافية. القفله مالتها ظلي بالفيسبوك، ظلي يوم كفشه، لان بس تسوين تسجيل خروج شعرك يتشلب بالاعدادات والله. انت هسه لازم ما تستعجل بعلاقة ثانية، انت هسه تمر بمرحلة نقاهه. هي هاي بالضبط، هي هاي بالضبط. بشرفك تعرف شنو نقاهه؟ لا بس يعني اذا تصير قبالي اكيد اعرفها. لك شنو يصير قبالك؟ لك شنو نقاهه يعني علاج؟ يعني شيء ينسمع؟ لك شيء ينسمع؟ لك مرحلة، فترة، هاي فترة وقت، زمن، لازم بهذا الزمن انت ما تحب. اتشرف بيك. لا مو لك يعني لازم ما تحب كم اسبوع، كم شهر هيك. انت يعني هسه ما تحب؟ لا علاوي طبعا احب. انت الوحيد اللي بالعالم اللي نفيك تاكيد، يعني شنو لا طبعا؟ المن تحب؟ حبيت الموظفة من اول معاملة، عندها ثلاث جهال يخبلون، واحد من عندهم اسمه زامل، قلت له هذا المفروض ميت قبل 20 سنة. زين انت سالت عليها؟ لا شلون علاوي انا اخذ وحده ما اسال عليها؟ لا ادري بيك. اي ما مستلمه السلفه مال 100 راتب. لا اخلاقها والله الناس تحمد بها علاوي، عندها قطعه قاع ركن تخبل. ما دام انت فايت هيك فوته، على الاقل لازم غير شكلها شوية حلو ينجرع. سالتني علاوي الطق بالقاع على الوجه هيك كله يعني كله عيون خشم الحواجب تيب على حاله علاوي. مستحيل. وبيها شيء مميز مدوخني علاوي، ما تاخذ خيط. هيك ناعمة؟ لا شواربها ادخل من شوارب علاوي. متزوج صاحبك يعني؟ لا انا شعلي انا اشوفها هيك مليون يمشي بالشارع. لا بس هنا ثقيل الموضوع عموري. شنو؟ هنا ثقيلة. ليش؟ الناس راح يقولون هاي تصرف عليه مرة وانت عطال وما عندك شغل. اي وانا هيك ما عندي كرامة علاوي، تجي للبيت تطب قبل. عافية. اخذ الراتب من عندها انا اصرف عليها، مستحيل اخليها تصرف. يعني من هالمال ومنك العيال. لا اثنيناتهم من عندها علاوي، اثنيناتهم. بعدين انا شو اسوي بالعيال؟ عندها زامل يخبر 9 سنوات عمره، عنده شوارب منا ومنا علاوي. زين حكي العالم شلون اموري؟ والله انا هذا اللي مدوخني علاوي، خاف النوب يقولون هذا داخل على طمع. لا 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 ما اسمح لك، هنا انا ما اسمح لك. يعني انت ما حاسس؟ لا لا ابد. انت تدخل على طمع؟ انا حاسس هيك. عمي حواجبها تيب، انت داخل على طمع مستحيل. مو؟ عافية. ايه اموري. شنو؟ الله وياك. ليش؟ ما بدي اشوفك بعد.